راجلك الحبيب ديالك اختي العزيزه قاتلك بالشخير، وحتى انت كذلك اخويا العزيز مراتك الحبيبه ديالك حتى هي عاوتاني كذلك قاتلك بالشخير، ما كاين غير هاد الوصفه هادي ممكن تساعد بزاف د الناس، كنتمنى تبارطاجيوها لان كاينين اشخاص في امس الحاجه. ما تنساوش راه الدال على الخير كفاعله، وكنتمنى تخليو لي الراي ديالكم في التعاليق بخصوص الوصفه وبخصوص الوصفات اللي كننزلوا في الصفحه. ولا كنتي اول مره كتشوفني ضغط على زر الاعجاب ودير متابعه باش يوصلك ديما جديد. صليو على رسول الله وكملوا حتى الاخر. وحتى لا كنتي كتعرف شي واحد كيشخر وهو ناعس وبغيتو تهناو بصفه نهائيه من هذا الشخير هذا، ديروا هاد الوصفه هذه الطبيعيه وغادي تشكرون عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. بلا جميل اخويا العزيز وحتى انت كذلك اختي العزيزه. هاد الوصفه هذه الطبيعيه والسحريه كتكون من جوج ديال المكونات فقط. 7 ديال الوريقات صغار يكونوا يابسين ديال الكاليبتوس زائد العسل فقط. هادوك 7 ديال الوريقات ديال الكاليبتوس ديروهم في شي كاسرونه وزيدوا عليهم الماء. عمر هذيك الكاسرونه حتى النص ديالها، اسمعني مزيان اخويا العزيز حتى انت كذلك اختي العزيزه. هذيك الكاسرونه تكون عامره حتى النص بالماء، وطبخوهم فوق البوطه لمده 8 ديال الدقائق. خلي ديك الشيء كيغلى مزيان حتى يبان لك بحال هكذا بدا كيتبقبق. علاش؟ باش هذوك الوريقات ديال الكاليبتوس يطلقوا مزيان وتكون الفعاليه ديالهم جد قويه. حيدو من فوق البوطه وخليه حتى يدفى، وصفيه بالصفايه في شي كاس ديال الزاج يكون كبير، وزيد عليه المكون الثاني واللي هو معلقه صغيره ديال العسل. اش غادي نقول لك اخويا العزيز؟ نوم الراحه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ثق بيا خويا العزيز وحتى انت كذلك اختي العزيزه. ثقوا بخوكم الشريف ولد الدار الضمانه، ما تثقوش بهذوك اللي كيسرقوا المحتويات ديال عبد ربه. عرفتوا كاع هذوك الناس اللي كنتي كتعدى عليهم بالشخير ديالك غادي يتهناو منك. واسمح لي اخويا العزيز بارطاجيوها، بارطاجيوها حتى تعم الفائده، حيت راه بزاف ديال الناس محتاجين بحال هذا الخير هذا. وديروا معكم ابوني الا كنتو باقي ماشي ابوني باش يبقى يوصلكم دائما بحال هذا الخير هذا. خلي معك كومونتير زوين، خلي معك قليب. احبكم في الله. تحياتي الاخوان الاخوات. حنا ماشي اطباء وماشي دكاتره، ولكن كنحاولوا ما امكن نبارطاجيو معكم وصفات طبيعيه، وصفات غير مكلفه، وصفات حتى الا ما نفعاتكمش ما يمكنش تضركم بشكل نهائي. داكشي علاش كنتمنى تبارطاجيو باش كلشي يستافد. كيف كنتمنى تخليونا الراي ديالكم في التعاليق بخصوص هاد الوصفه هذه، وبخصوص التعاليق وبخصوص اعتذر الوصفات اللي كننزل لكم في الصفحه. يعني بغيتكم تكتبوا لي التقييم ديالكم، واش كتستافدوا من هاد الوصفات هذه. كيف كنتمنى تصليو على رسول الله ونتلاقاو في وصفه جديده. شكرا لكم، السلام عليكم.